اول اشي شو بدنا نسوي؟ بدنا نفك الرامات ونتاكد انه ما يكون في عليها اي ليكويد من هون، وبنفس الوقت واحنا منظفين خلينا ننظفها بالمره. فبنيجي عليها طبعا على الناشف هون بالفرشاي، فرشاي السلك زي ما انتم شايفين زي هيك. بنرجعها 100%، بترجع لمعتها ممتازه. بنقلبها، ناخذ الجهه الثانيه. طبعا هاي خطوات كلها اللي احنا عم نعملها هلا كلها خطوات احترازيه، ممكن ما نكون محتاجينها ولا مضطرين لها، بس هاي الخطوات ما دام فكيت غسيل وكوي على طول. سوي كل اشي، بنشف وهيك الرام وضعها